اهلا بكم يا الوردات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في la vidéo تاع نهار اليوم، فيديو جديد كما راكم تشوفوا فيه قضيان متنوع تاع شهر رمضان. يعني كيما جينا من برا واش شرينا، شفتو ب les sachets في début حطيناهم، حبينا نشاركو معكم، يعني نتقاسموا افكار، اسعار تاع المنتجات هكذا، باش اللي مازال ما خرجتش وما قضاتش لشهر رمضان تدي فكرة à peu près شحال راهي السلعه، وشنو هي السلعة اللي تحتاجها. كاين شي نسا غير كيما تزوجوا بالك يسحقوا باش يقضوا قضيان الشهر et cetera. Donc voilà، كيما راكم تشوفوا بارطاجينا معكم هذه مشتريات الشهر كيما راكم تشوفوا. السلام عليكم خياتي، أهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا. صباح الحب والطاقة الإيجابية والصحة والستر عليكم كامل يا حبيباتي. اليوم روتين في الشباب، إن شاء الله تكملوه معايا ويعجبكم، وما تنساوش ديروا لي j'aime قبل ما تكملوا الفيديو، وإن شاء الله يجيكم la vidéo تاع نهار اليوم وانتم في أحلى وأحسن أحوال، انتم وأهلكم والناس اللي عزاز عليكم. توحشتكم حبيباتي، توحشتكم يما كيما تقولها أم سامي. واش راكم؟ والفتكم، وليت ما نقدرش نصبر عليكم. قبل ما نبداو هذا الفيديو، la vidéo تاع نهار اليوم، نصلوا كامل على النبي العدنان باش نرتاحوا حبيباتي. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. راني مع تحضيرات رمضان، ودوكا نشاركوا معكم تحضيرات ولا مشتريات لشهر رمضان، وشوية من القضيان لشهر شعبان وشهر رمضان. شعبان بقالنا فيه ايامات برك، ان شاء الله نكملوا بالصحة والعافية ويدخل علينا رمضان ثاني. كما راكم شفتوا راني مع les épices، راكم تشوفوا هذوك les épices تاع الشوربة وتاع انا قضيت غير شوية شويه، ولا غير واش نقول لكم قبل ما نبدا لكم، ولا غير الغلا الغلا، راكم عارفين كامل هذه الحاجة بلا ما نقولها لكم. الله يكون في عون الشعب وفي عون الزوالي، وربي يقدر كل واحد مولا الوليدات ومولا الشهريه، هما يزيدوا لهم شوية في الشهرية ويضربوه مع الرجلين كما يقولوا. الله المستعان حبيباتي، ان شاء الله يدخل علينا غير بالصحة والعافيه، والله ما بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. ربي يدخلوا علينا وعليكم بالخير والفرح واليمن والستر والبركات خياتي. وراكم تشوفوا كنت شريت شوية برقوق وشوية عينه وجوز، كان عندي شوية جوز برقوق، هذوك انانا مجففة غير شوية، وزنت شوية بقيس 25 mille. قلت لها ولا غير راكم عارفين هنا شوية مواعن، هنا كانوا خاصيني، قلت لكم كانوا شوية خاصيني شوية مواعن طريشنات، راكم عارفين الكوزينة وهذوك تاع التحلية وهذاك قضيان اللي كنت مسحقاتو. كاين كيما شريت هذوك البقوليات، هذوك شريتهم لهذو الايامات الاخرين تاع شعبان، وهذوك كاين قضيان بزاف، هذاك ال flan، هذاك شريت محلبي بزاف صوالح، هذيك العجينة تاع البيتزا. وكنت مخبيه، ولا كنت مخبيه، درت قفة تاع رمضان من قبل ومجدتها مزية، كنت منقصه فيها الطعام، راكم عارفين شوية لوز، كنت مخبيه شوية شوية كاوكاو كنت محمصاتو ورحياتو. وكما موالفه نقول لكم حبيباتي، المراة لازم تقتصد ولازم تعرف كيف تمشي مع دارها ومع كما عارفين مع مصروف تاع الدار، مصروف تاع رمضان، تاع العيد، تاع الحوايج تاع الدراري. ان شاء الله ربي يكون في العون ونكون نصومها غير بالصحة والعافية ويدخل علينا باليمن والستر والبركات. انا نقول لهم اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وبارك لنا فيما رزقتنا وارزقنا خيرا منه. ان شاء الله ربي يتقبل منا، ولازم نعودوا رواحتنا في هذا الشهر شعبان. انا نقول لهم دربوا رواحتكم حبيباتي على الذكر، على قراءة القران، يا لو كان صفحة واحدة في النهار، ونكثروا من الدعاء حبيباتي، الواحد يكون مهني، يكون بصحته. ونواظبوا خياتي واخواتي على اذكار الصباح المساء باش نحصنوا رواحتينا ونحصنوا وليداتنا. وقلت لكم الدعاء دائما، الدعاء كما يقولوا الدعاء يغير القدر، وندعو لينا للمؤمنين، لوالدينا، لولادنا، باه نكونوا بخير. والخير ماهوش غير في الدراهم، الخير راهو صحة، راهو هنا، راهو طمأنينة، راهو سكينة في البيت. والخير حبيباتي راهم ذراري يكونوا في طاعة الله وطاعة والديهم، وراهو زوج صالح يعاونك وتعاوني في ذي الحياة. ولهذا حبيبتي قولي كل يوم يا ربي ارزقني وافتح لي الأبواب المغلقة واحفظ لي وليداتي وحصنهم وارضى عليهم يا رب. ونقولوا اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان واليسر، آمين يا رب العالمين. وأنا نتمنى لكم أخواتي إن شاء الله تصوموا بالصحة والعافية إن شاء الله حبيباتي. وأنا شاركت معكم مشترياتي تاع شهر رمضان وشهر شعبان، ولا ما قلت لكمش الأسعار، mais راكم عارفين الأسعار كل مرة تزيد، والحمد لله كما قلت لكم، والله ما بلغنا رمضان إن شاء الله. واليوم راح نشارك معكم حلوى جافة بدون خلاط وبدون أي تعقيدات، يعني تجي ما شاء الله. لا من ناحية الشكل ولا البنه ولا الطراوه، واذا جربتيها ما راحش تستغني عليها ان شاء الله. وكل ما تحصلي في القهوة تاع حليب تاع العشية ولا قهوة وحليب كما موالف نقول لكم، ولا يجوك ضياف على غفلة ولا تجربيها وان شاء الله تنال اعجابك. وكما قلت لكم حطوا لي j'aime اذا عجبتكم هذه الحلوة تاعي، ولا غير بمكونات بسيطة. هنا درت حبات بيض بحرارة الغرفة كما موالف نقول لكم، مع كاس تاع سكر، وخلطي قد ما تخلطي مليح. انا السكر تاعي كان شوية خشين، راني كما راكم تشوفوا خلطته bien، وهو كان السكر تاعك عادي خلطي شوية حتى يرجع لك خليط ابيض كما راكم تشوفوا. هنايا درت هنا la vanille، انا كانت عندي la vanille liquide كما راكم شفتوها هنايا، وتعطي فيها ذوق وبنه بزاف شابه. وزيدي لها ثاني مبشور البرتقال، انا كان عندي مبشور البرتقال، يعطيها طعم ويعطيها لون خفيف شغل يميل الاصفر. كي ديري المبشور تاع البرتقال شتي داك اللون الشباب اللي يعطيه لك في le gâteau تاعك. ولا هذه الحلوة توجديها في رمشه عين كما يقولوا. هنايا ضفت كاس غير un doigt تاع سكر كما راكم تشوفوا، نخلط فيه bien، تخلطيه مليح حتى يتجانس. هو هذا الحلوة تاع الزيت لازم قلنا تخلطيها مليح حتى توليك شغل فيها une crème شغل. تكملي الزيت تاعك، راني نضيف فيه غير بشوية، كملتو. وبعدها نحط نصف كاس تاع ماء، الماء يكون عادي من الحنفية تضيفيه كما راكم تشوفوا. هنايا كنت ضفت نصف كاس تاع ماء، الماء يعطي له واحد الطراوه ويعطي له خفه بزاف شابه. وهنايا اخواتي مرة اللي تحطي هذاك النصف تاع كاس تاع الماء ضيفي زوج معالق تاع العسيله، معالق normal عادي ديريهم تاع عسيله. انا نسيتهم حتى كي كملنا درت شوية فرينه باش تفكرت الملاعق تاع العسيله تاعي. وهنا كما راكم شفتوا كنت درت paquet ونص تاع خميره، هنا قسمت ال paquet تاع الخميره الاول وزدت درت paquet complet، صافي paquet ونص وتبقاي تلمي بالفرينه تاعك. حتى انا درت فرينه تاع سيم هذيك نوجد بها انايا الحلوة، نوجد بها les salés وراكم تشوفوا. وهنايا راكم شفتوا حتى بعد اللي حطيت الفرينة باش حطيت العسيله تاعي وهكاك، وجا ولا غير بنين بنين وجا خفيف ما شاء الله. جربوه اخواتي وان شاء الله حينال اعجابكم. هنا بعد اللي كملت لميت العجينة تاعي خليتها طرية كما راكم تشوفوا، ما تخليهاش ناشفة بزاف باش تعرفي ديري لها الشكل بدون طابع بدون اي حاجة. كما راكم شفتوا هنايا درتهم دوائر، وتهبطيهم بالكف تاع يدك منو ما ديريش بالاصابع، تهبطيهم بالكف تاع يدك وتوزني حبه تاع الكاطو تاعك بوزن 50 غرام لكل كوريه. والعجينه تاعك خليها طرية كما شفتوا. هنايا تجيك حتى 20 حتى 25 حبه. هنايا حكمت لهم صفار تاع البيض خلطته، تحبي تضيفي زدت مع شوية حليب وشوية la vanille. هاني درت لهم الصفار تاع البيض من الفوق، وكما راكم شفتوا راني نجوز عليهم بالموس، يعطي لهم الشكل كشغل تاع grillage كشغل، ويجي الشكل تاعهم بزاف شباب. نبدلو شوية على المعتاد، وكما قلت لكم هذيك العسيله هي اللي تعطي له طراوه وبنه، وهذاك الماء ثاني يجيه يبدلو كاع le goût كما موالفين نديرو هذاك حلوة الطابع ولا يبدل le goût تاعو بزاف. وكما راكم شفتوا هنايا ولا وجدتو في رمشه عين وجا بزاف بزاف شباب. ان شاء الله تجربوا اخواتي ومش راح تندموا ان شاء الله، تاكلوه بالصحة والهنا. ونقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.